बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज आप इस वीडियो में देखेंगे कि जादू को किस तरह ज़ाया किया और ज़ाया करने के बाद किस तरह वो फटा और फटने के बाद उसके अंदर से क्या चीज़ें निकली। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाह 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 रहमान रहीम। अऊज़ु बिकलिमाति ल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़। शो هذا شيخ؟ بسم الله هيك خلص. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. طب يا شيخ ايش نسوي فيها؟ هيك انتهى خلاص؟ بسم الله. يعني كويس اني فتحت الكاميرا انا، الله بحبني. ممتاز هيك خلاص نفك الساعة وان شاء الله. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الحمد لله. طب كيف نطفيه ولا لا ما بتطفيه؟ طب هيك تخليه في هذا السجادة؟ بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. طب ليش هيك النار؟ نار ترابي؟ أنا ما أعرف شو نار ترابي، بس بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حبايبي شفتوا شو صار؟ توثيق يعني والله العظيم الحمد لله إني أنا قدرت يعني صورت قبل ما يصير إشي زي هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي نرجع لكم يعني شو هيك يعني أنا هسه خلص هيك الوضع انتهى. يا بي كيف يا اخوان مولعه يا اخوان. بسم الله. طبعا يا اخوان شو الناس هذول بيجوا عندك شيخ؟ بيجوا عندي يعني انت بتحل لهم اسحار وهيك ما شاء الله. طب ممكن نحط رقمك للناس اللي بدها تحل اشياء الى زي هيك؟ الناس معروفين اللي بيعرفوني انا بس. اللي بيعرفوك انت؟ ايوه وهذا وجه الله تعالى انا بس. لوجه الله ما شاء الله تبارك الله يا شيخ. الله يقويك يا رب الله يقويك. بسم الله يا اخوان. طبعا هيك انتهى. هيك راح اخلص الفيديو يا اخوان. السلام عليكم ولا اله الا الله. يا اخوان بتمنى من الكل يصلي على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم. طلع انفجرت كامل انفجرت. يا الله طلع يا اخوان انفجرت كامل. فجر كامل انفجرت. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخوان طلع كيف انفجرت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طبعا يا اخوان طفيناها زي ما انتم شايفين. بسم الله يا اخوان. طلع انفجرت انفجار يا اخوان انفجرت. طلع ايدان القفلان. لا حول ولا قوة. هي هذا يا اخوان اللي كان جوا الملفوف. بسم الله شو مكتوب جواته؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخوان جبت مي ورحت طفيتها اخذت من ابو عبد الله مي.